قول لي يا اسلام، بتاكلهم ايه او بتاكلهم ازاي مثلا؟ بناكلهم بيلكم كل يوم. اه عشان ايه؟ هو الاكل بيخلص، بنيجي ثاني يوم ناكلهم، بنحط لهم يعني بيلكم. والميه عاديه، اه. الميه بتاع الميه الحنفيه. بتحطها انت الاكل ده بتحط حاجات في اكاله، حاجات زي اه، كده صح؟ اه. كلات ايه. خليك واقف، خليك واقف. ليه؟ اه بتحطه في اكاله كده وتسيبهم. اه، هما بياكلوا بقى طول بياكلوا اليوم. كم مره في اليوم ولا ولا هو احنا بنحط اكل كل يوم، لكن الميه بتتغير. اكل ال اكل الكوكتيل مختلف عن الاكل العصافير الثانيه. ايوه، اه اه. كوكتيل بياكل فلارس ولب. لب. فلارس واللب بيتجاب من السوق او من عندنا يعني. ايوه ايوه. يعني لكن انت لو عايز تدلع مثلا العصفور تديله اكل ايه؟ لو انت راضي عنه مثلا، يعرف ان نديله انت راضي عنه. باكل ذره. صوره اه. اه، وباكل ذره، وباكل جرجير، وباكل فلفل. ده لو انت راضي عنه. اه، صح؟ تمام. الميه عاديه في حاجه زي ما كوبايه، عاديه عادي، في مسقى عادي. لكن ما يشربوش مثلا لو عصير او حاجه زي كده ما يشربش. ها؟ لا هي كده بتأذيه. لا، مش هيشرب. مثلا تقريبا عنده بنكرياس وممكن لا قدر الله يموت يعني. دي ميه عاديه، مش ميه ساقعه. ميه ساقعه برضو بخليهم يموتوا. اه اه اه. تمام. شكرا شكرا. العفو.